الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 29 من يونيو. الجيش الروسي يواصل تقدمه في عدة جبهات، تحديدا في 4 جبهات: في زابوروجي، في اتجاه دنيبرو حيث تمكن من استرداد السيطرة على إحدى البلدات، وفي اتجاهات أخرى في سومي. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، وسنتحدث عن التقدم الأوكراني أيضا. نبدأ من العمليات الروسية في مقاطعة دنيبرو التي تمكنت على إثرها الوحدات الموجودة هنا من إكمال السيطرة على بلدة فيشنيفي. تقدم الجيش الروسي فارضا سيطرته على القسم الشرقي والوسط من هذه البلدة وعلى بعض المحيط، حيث تشاهدون هذا التقدم باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية كان تقريبا كيلومتر ونصف بامتداد 2.77 كيلومتر. على طول المنطقة هنا الوحدات الروسية كانت تسعى لتأمينها، فيما القوات الأوكرانية التي لا تزال موجودة في بعض نقاط الانتشار ضمن هذه المنطقة الرمادية أمام خيارين: إما انتظار وصول إمدادات ومساعدات للضغط مجددا باتجاه فيشنيفي أو محيط فيربوفي لتصبح هذه المنطقة مفتوحة، أو الانسحاب من هذه المنطقة الرمادية، وهنا حينها يمكن للجيش الروسي السيطرة عليها. العمليات في هذه المنطقة معقدة، ويعود ذلك إلى المساحات الواسعة وإلى تباعد بعض البلدات عن بعضها البعض، ما يفتح مجالا وفرصا للطرفين للقيام بعمليات اختراق. ولكن في نفس الوقت هناك صعوبة لدى الطرفين في تثبيت نقاط السيطرة على كامل امتداد هذه الكيلومترات. وهذا ما شرحته لكم في وقت سابق لفهم المعركة هنا، ولفهم لماذا بعض الأماكن يتم تحديدها كسيطرة بين هي مناطق رمادية والعكس كذلك. فيما يتعلق بالعمليات باتجاه زابوروجي، كان هناك تقدم لافت للوحدات الروسية التي استعادت السيطرة على كامل بلافني وعالجت الاختراق الأوكراني الذي حصل. هنا كانت القوات الأوكرانية في وقت سابق قد اخترقت بلافني ودخلت هذا القسم، هذه المنازل هنا. مع ساعات المساء الوحدات الروسية تقدمت في هذه المنطقة وسيطرت على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 730 مترا بامتداد 460 مترا. هذا بداية. ثانيا، ما الذي حصل؟ القوات الروسية واصلت شن هجمات موسعة انطلاقا من مناطق سيطرتها في ستيبنوهيرسك. على ما يبدو كان هناك حشود نوعا ما للجيش الروسي في المنطقة هنا، أو قوة كبيرة وليس حشد عن حشد استطاعت من خلال استخدامها لشن بعض الهجمات في هذا الاتجاه، ووصلت إلى هذه المناطق حتى تحولت هذه المنطقة التي كانت تحت السيطرة الأوكرانية إلى منطقة رمادية. وبالتالي تقدم الوحدات الروسية في ساعات المساء في القطاع الغربي لزابوروجي هو كان تقدم مع سيطرة عند هذه المساحة باللون الزهري، وتقدم لكن دون سيطرة، فتحولت هذه المنطقة إلى رمادية. وطبعا هنا أتمنى أن تعلموا أهمية ودقة هذه المعلومات كي ننقل الواقع بشكل صحيح ما يجري في الميدان. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، تحاول القوات الأوكرانية مواصلة شن هجماتها في محيط ليكانيفسكي وباتجاه المنطقة، ولكن القوات الروسية لا زالوا يحافظون على موقع دفاعي في هذه المنطقة، على خط دفاعي وانتشار ضمن هذه المنطقة الرمادية. يعني القوات الأوكرانية منذ مدة طويلة تحاول التقدم، لكن الجيش الروسي يمنعها من ذلك حتى اللحظة. فيما يتعلق بالعمليات في القطاع الشرقي لمقاطعة زابوروجي، بعد السيطرة على نوفوسيليفكا في هذه المنطقة صباح اليوم كما أشرت لها، تابعوا الفيديوهات لو سمحتم كي لا تفوتوا أي معلومة. تأكدوا أنكم تشاهدونها جميعا، تلك التي تعرض صباحا ومساء. أتم الجيش الروسي استكمال السيطرة على محيط شمال هيابيلسكي. في هذه المنطقة الجيش الروسي كان قد سيطر على المجموعة الموجودة هنا. هذا التقدم على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما يظهر أمامكم
كان التقدم بعمق 1.14 كيلومتر بامتداد 2 كيلومتر أو أكثر بقليل. العمليات مستمرة في هذا الاتجاه. الوحدات الروسية يعني تستمر محاولاتها في استكمال السيطرة على هذه المنطقة التي تحدثنا عنها، حيث كانت موجودة شمال هيوبيلسكي. لا يزال الجيش الأوكراني متمركزا في المنطقة هنا وفي المناطق المحيطة، يحاول استخدام الدرونات لمنع الجيش الروسي من التقدم. العمليات واسعة النطاق، ودون أن ننسى الأوكران لا يزالون يواصلون شن هجماتهم مضادة، انطلاقا من هيركي باتجاه ستارويكرينكا باتجاه زيزنيشني، ومن المنطقة الرمادية هنا يواصلون هذه الهجمات. وبالتالي الجيش الروسي اليوم أمام حالتين: حالة هجوم في المنطقة الموجودة هنا بهذا الاتجاه، وحالة دفاع في هذه المنطقة دفاعا عن مدينة هيليوبول، عن القطاع يعني ككل. فيما يتعلق بالعمليات الأخرى في الدنيبرو أيضا، كانت القوات الأوكرانية قد تقدمت لتسيطر على معظم بلدة إيفانيفكا، هذه البلدة الملاصقة لمقاطعة دونيتسك في محور جنوب دونيتسك. الجيش الأوكراني واصل هجماته، فاستطاع السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. عمق التقدم للجيش الأوكراني بلغ 2.19 كيلومتر بعرض 2.12 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة والضغط كبير جدا من الجيش الأوكراني. هذا الضغط ليس بالسهل. لماذا؟ لأنه القوات الجوية الروسية تعمل بشكل مكثف في المنطقة هنا على استهداف التحركات الأوكرانية، لكن على الأرض الجيش الأوكراني يتحرك ويحاول أن يستفيد من أمر هذا الهجوم الأوكراني الذي يحصل في دنيبرو هنا وفي محور جنوب دونيتسك في هذا الاتجاه. هذا الخط الزهري هو الخط الفاصل بين المقاطعتين، هذا حدود مقاطعة دونيتسك، وأيضا يوجد هنا نهر، وبالتالي الرمايات المدفعية والدرونات وغيرها من الطرفين مستمرة. هي عملية متزامنة ولكن في خط يفصلهما. المعركة أيضا في جنوب دونيتسك مستمرة، والجيش الأوكراني يبحث عن توسيع سيطرته قدر الإمكان على بلدات إضافية. لذلك التقدم في إيفانيفكا علينا مراقبة كيف قد يساعد الجيش الأوكراني في عملياته في هذا المحور. على صعيد العمليات الأخرى في اتجاه سومي، كانت الوحدات الروسية قد تقدمت باتجاه ماريني. هنا هذا التقدم يأتي بعد فترة طويلة من العمليات التي كان آخرها في هذا الاتجاه منذ فترة طويلة. الجيش الروسي تقدم باتجاه ماريني ووصل إلى مشارفها. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري بعمق 1.84 كيلومتر بعرض 1.4 كيلومتر، أي تقريبا كيلومتر ونصف. العمليات في هذه المنطقة واسعة ولا تقتصر فقط على بلدة. ماذا يعني ذلك؟ يعني كما تلاحظون اليوم هناك سلسلة من العمليات. يشن الجيش الروسي هجوما في بيساريفكا في اتجاه نوفايتش، وفي اتجاه كرابيفشنيا، وباتجاه ماريني. هذه كلها مع إن وسعنا الخريطة أكثر مع مناطق كيندراتيفكا، محيط أندرييفكا، باتجاه ساتكي، باتجاه المنطقة هنا، وباتجاه هذه المنطقة. الوحدات الروسية تحاول الاقتراب من مدينة سومي، وهو ما شدد عليه بوتين بالأمس، يعني الرئيس الروسي في خطابه في المنطقة هنا، الضغط الكبير بهذا الاتجاه. وبالتالي العمليات مستمرة للاقتراب أكثر فأكثر من مدينة سومي من عدة أماكن وليس فقط مكان واحد. وعلى صورة أوسع كما تلاحظون، تحدثت سابقا أن الجيش الروسي يحاول اقتراب من كراسنوبيليا باتجاه سومي ومن هذه المناطق ككل نحو هذه المدينة. لذلك يجب مراقبة المعركة هنا وهو ما يحصل، وأنقل لكم الوقائع في الميدان. أحبائي، أعود لأطلب من حضراتكم دعم القناة دوما بكافة الوسائل والطرق، مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.